السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هنا البنات جيت نشارك معكم يعني امتحان السياقه. المهم كنت راجعت les PDF وداك الشيء، خديت سيمانه تقريبا من ديال العطله، من يعني congé خديتها من الخدمة ديالي، ووجدت les PDF، حفظتهم مزيان والحمد لله جبت نقطة يعني مزيانه، يعني كنت جبت 40 على 40، ولكن هما قالوا لك ما كتحسبش 40 على 40 هنا في الجهة ديال البرنوصي، قال لك كتحسب 39 على 4، 39 على 40. الحمد لله نجحنا في الكود. من بعد البنات مشيت هنا للمدرسة ديال السياقه، بديت كنوجد، يعني كانوا عطاوني ما بين الكود والسياق، امتحان السياقه عطاوني مده شهر، يعني وليت كنتريني، يعني ما بقى ليا والو. وليت كنتريني يعني تقريبا نهار اه نهار لا، حيت عطاوني شهر، يعني على حساب الخدمه، مرة كنجي مرة ما كنجيش، يعني حتى بقات ليا سيمانه تقريبا وليت كنجي يوميا. يعني كي داك ال moniteur ديالي كما كتشوفوا هنايا كيطلعني واحد البلاصة عندنا الفوق في البرنوصي، صافي كيدربني. ضروري البنات بالنسبة les moniteurs اللي ولا البنات اللي كيدوزوا السياقه، يعني ضروري انا باش كدوروا معاه باش يلا يلا باش ما يبقاش يتنفخ ومبقاش يتعصب عليكم وداك الشيء. غير باش تجيكم باش نديرها لكم بالكم البنات، راه ال permis راه من اسهل ما يكون. هو كان فيا واحد شوية ديال التخوف surtout في الكود، ولكن الحمد لله كلشي داز بخير وعلى خير، يعني ما تخافوا من حتى حاجة. اللي كيقول لك validé ما تفاليديش، انا فاليديت الحمد لله وجبت 40 على 40، ولكن كما قلت لكم ما حسبوهاش ليا. حفظوا les PDF اللي كيعطيكم في المدرسه، حاولوا انكم تمشيو تبقى لكم سيمانه ديال الامتحان، حفظوا مزيان. ما تحاولوا تدخلوا اليوتيوب، كاين واحد القناة سميتها كود زكريا الليسي، يعني هذاك تبارك الله تا هو كيعلمكم يعني شي حوايج وصافي. ملي تبقى سيمانه الامتحان حاولوا انكم يوميا تمشيو للمدرسة صباح وعشية، كتحفظوا les PDF حتى كتوليو طيروا فيهم، يعني كتجيبوا هذوك l'application اللي كيعطيكم، يعني كتجيبوا يعني المحاور كلهم كتحفظوهم، يعني ما كتبقاش تخطئوا فيهم، يعني داكشي اللي كيحطوا لكم في الامتحان راه هو نفسه اللي قريتو في المدرسة. المهم هادشي اللي كاين. هنا كما كتشوفوا البنات دزت هنا كندير، يعني هنا كندير السياقه، يعني كنتريني هنا على حساب الامتحان. كما كتشوفوا اول حاجة كتدخلي مع ملي كتدخلي مع المهم حنا الجهة ديال البرنوصي عندنا stationnement او الكراج عندنا على اليسار، كاين اللي عندهم على اليمين على حساب كل جهة، بحال جهة المدينة وداك الشيء كيكون عندهم على اليمين. المهم هنا كدير اول حاجة كنا درنا كما شفتوها في الفيديو في الاول كنا درنا يعني زيكزاك، كتدخلي كتحاولي انك داك ال panneau الاولاني تجيبي جهة المراية والنص ديال الباب، وكديري demi-tour وكتدخلي كتحاولي تجيبي يعني العبار في التروطوار. انا العبار ديال التروطوار باش ما نضربش التروطوار بالطوموبيل، يعني كنشدو من النص ديال الزجاجة ديال المراية، الزجاجة ديال الطوموبيل من القدام، يعني النص ديال ال essuie-glace كنجيبو مع التروطوار نيشان، وكندير demi-tour وعينك ميزانك كتقادي الطوموبيل مع الطريق. من بعد كتخرجي كتمشي عاوتاني كديري ال marche arrière، كترجعي لل marche arrière. ال marche arrière حاولي ما تضربوش الطريق، يعني كنقاد المراية ديالي على حساب التروطوار، كنرجع ال marche arrière، يعني كما كتشوفوا كنديرها ساهله، يعني اسهل ما يكون هو ال marche arrière، ما عندكم مناش خير. ملي كنسالي ال marche arrière صافي كنخرج كنمشي على حساب الكراج، كندير الكراج كنوصل على حساب الشرطة اللي دايرين ليا في الطريق، كنوصل الشرطة توصل على الكتف ديالي، كندور كلشي على اليسار ضروري ال signal وكندخل. المهم عينك ميزانك صافي كتدخلي توصلي حدا داك ال panneau او داك الحديدات، كتقادي الطوموبيل واحد جوج دورات صافي كتدخلي حتى لجهة التروطوار. حاولوا انكم ما تطلعوش فوق التروطوار ولا تقيسوا التروطوار، يعني ديما خلي واحد المسافة ديال واحد نص متر بحال هكا. صافي كترجعي ال marche arrière، كديري demi-tour، كدوري عفوا الرويض على اليمين، كتجيبها جهة التروطوار صافي كتعاودي تدوري الرويض على اليسار، كديري ال signal وكتخرجي. يعني هنايا كتخرجوا من بعد ما كتخرجوا صافي كتجي هنا المرحلة الاخيرة هي les stationnement، كديري stationnement كتبقاي غادا تفوتي الحديدة، كناخذوا العبار ضروري من جهة المراية الاخرى صافي كتدخلي stationnement كما كتشوفوا انا درتها هكا صافي. ملي كتسالي هنا ال moniteur ديالي هاد السيد الله يعمر لي الدار، تحية ليه من هاد المنبر. صافي هنا قال لي قادي الطوموبيل مزيان، هنا باش قال لك ترجعي باللور باش عاوتاني تعاودي لك المرحلة من جديد كما كتشوفوا هنايا. اللي عقلو خفيف راه عقلو خفيف، واللي ما باغيش يتعلم راه هو ما باغيش يتعلم، ولكن من هذا المنبر كنقول لكم بان ال permis راه اسهل منه ما كاين، يعني بحال كتسوقي بيكالا صراحة. والله يجيب شي حديده ان شاء الله وشي طوموبيل، الله يجيب الرزق. صافي كما كتشوفوا هنايا كيبقى معايا هاد السيد هذا الله يعمر لي الدار الله يرحم لي الوالدين، كيبقى معايا بحال هكا. المهم كضروري كنعاوتاني نديرو زيكزاك، كنعاود عاوتاني من جديد، كتقادي الطوموبيل على التروطوار صافي، وكترجعي ديري عاوتاني marche arrière، وبقينا ainsi de suite، يعني هكذا دواليك. صافي تبقاو بهاد المراحل. هذاك ال panneau ما خاصوش يتقاس البنات بال marche arrière، ما تقيسوش نهائيا، وحتى في الزيكزاك ما خاصوش يتقاس. صافي من بعد ما كملت كما تشوفوا هنا البنات، راه هنا خديت واحد يعني صورت واحد الفيديو، يعني واخا هنا ممنوع تهزي التليفون، هنا مكان الامتحان كما كتشوفوا عندنا هنا في الازهر. هزيت التليفون واخا صور غير واحد الدري هو يصور، كما كتشوفوا صف طويل، يعني تقريبا من 9 الصباح حنا شادين الصف كما كتشوفوا هنايا. ما سالينا الامتحان البنات حتى 3، وكلشي داز بخير وعلى خير، واختكم خدات الرخصة والعقبه كاع البنات.